شايفين بقى النوع ده، النوع ده اللي انت بتدور عليه. هتقول لي يا عم انا بدور عليه ازاي؟ والله النوع ده اللي كله بيدور عليه، النوع ده اللي هو ايه؟ هتقول لي طب انت عرفت اللي انا بدور على النوع ده ازاي؟ انا عارف ان النوع ده اي حد تمام بيعوزه وما بيلاقوهوش. تعال اقول لك بقى نوع البرفان ده ايه تمام، وايه بس يعني مش هنقوله اسمه في الفيديو تمام عشان الفيديو ايه ما يتحذرش. بص النوع ده تمام اللي انتوا بتدوروا عليه تمام في مصر كلها بنفس الريحه، الريحه الاصليه، ولا بلاك افغانو ولا اي حاجه، بس ده اللي انتوا بتدوروا عليه الاصلي. بصوا بقى ركزوا وقدروا الفيديو بلايك يا جماعه عشان الفيديو ده مهم والله. بصوا هنقوله لاي واحد بتاع برفانات عايزين 20 جرام دانهيل اديشن، 20 جرام دانهيل اديشن، 20 جرام في ال 50 مللي دانهيل اديشن. بص اقسم لكم بالله نفسها بالظبط، يعني نفسي دي اهي. بص بص اهي، وبيت الازاك حلو. عامة البرفان ده شتوي، ويا بخته اللي هيلاقي البرفان ده عند اي واحد بتاع برفانات او اي واحد بتاع جملة بتاع برفانات قول له عليه تمام وهو هيجيبه لك تمام، علشان البرفان ده ما بيتجابش الا غير قليل قوي. وجرب النوع ده لو ما حدش سألك عليه وانت ماشي او انت خارج او انت رايح اي مكان ما تتابعنيش تاني، واحلى اخوات في